10/4/2012. طبعا نحن هلا موجودين في الحميديه، هي الحميديه اللي عم تتعرض للقصف بشكل يومي، فنحن بنلاحظ انه رغم الدمار اللي سببه القصف الصاروخي والهامونات للأبنية السكنية المحلات التجارية، بنتفاجئ وبنشوف ببعض المنازل بداخلها في عوائل، عوائل متواجدة صامدين تحت القصف والحصار اللي اصبح خانق على العوائل